والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله هناخد lesson 6 الجبرا الميدل 2 اللي هي operations on square roots. أنا لو عندي هنا two numbers A و B، ال A و B دي non-negative real numbers. احنا قبل كده قايلين ان في real numbers positive وفي real numbers negative وفي الزيرو اللي هو برضو عبارة عن real number. لو احنا قلنا الزيرو R positive union الزيرو ده بيديني ال non-negative real numbers. يعني ايه non-negative real numbers؟ يعني من الزيرو لحد البوزيتيف انفينيتي، تمام، بدون اي رقم من النيجاتيف. طب ليه انا هنا في السكوير روتس بستعمل non-negative real numbers؟ لان ما عنديش result بيطلع لسكوير روت لاي نمبر نيجاتيف، لان السكوير ده عبارة عن number multiplied by itself، فما ينفيش اساسا ساين ل two numbers multiplied by يعني itself مرتين يديني ساين بالنيجاتيف، لان حتى النيجاتيف multiply نيجاتيف بيديني بوزيتيف. فالسكوير روتس عندنا للارقام اللي هي النون نيجاتيف ريل نمبرز بس. طيب ال A وال B ده لو انا جيت قلت هنا square root of A multiply square root of B، ايه الاوبريشنز اللي هي المالتيبليكيشن والاديشن والسبتراكشن والديفيجن، تمام. طيب سكوير روت اوف A multiply سكوير روت اوف B، تمام، هيبقى هنا ايكوال السكوير روت هيبقى all، وهنا ال A multiply ال B under السكوير روت. زي ايه؟ زي انا مثلا عندي هنا سكوير روت اوف 3 multiply سكوير روت اوف 12، هقول ان هي هيديني الريزلت بتاعي السكوير روت 3 multiply 12، فهيبقى عندي اللي هو السكوير روت اوف 36. طيب ال 36 دي ليها سكوير روت لانها بيرفكت سكوير روت، اللي هي سكوير روت اوف 6 سكوير هيديني 6، تمام. طيب نشوف لو حاجة تانية بقى، ازاي انا اخلي الرقم ده كده كأنه معمل له فاكتورايزيشن، ازاي بقى يبقى عندي رقم وانا اللي اعمل له فاكتورايزيشن. لو انا عندي مثلا سكوير روت اوف 50 وعايزاه في السمبلست فورم بتاعه، حاجة اقول ال 50 هنا علشان انا اعمل الموضوع ده لازم ابقى انا جايه كده في الهامش كده عندي واقول الاتنين سكوير ب 4 وال2 سكوير ايكوال 4، ال3 سكوير ايكوال 9، 4 سكوير ايكوال 16، 5 سكوير ايكوال 25، تمام. ال6 سكوير ايكوال 36، ال7 سكوير ايكوال 49، ال8 سكوير ايكوال 64، ال9 سكوير ايكوال 81، ال10 سكوير ايكوال 100. خطوه مش هتاخد مني دقيقتين، تمام، انما هتسهل عليا في كل المسائل اللي هي بتاعه الاوبريشنز اون سكوير روت، او بعد كده لما نيجي ناخد الكيوب روت. طيب انا هاجي هنا ال 50 دي انا هعمل لها كده حاجه على جنب واعمل لها فاكتورايزيشن بطريقه الشجره. 50 ديفايدد، طبعا باجي باول رقم برايم دي divided by 2 فيها ال 25. ال 25 عندي هنا اللي هي ال 5 سكوير، يبقى دي هتبقى عندي سكوير روت multiply 2 multiply 25، 2 multiply 25 اللي هي ال 50. هيبقى عندي سكوير روت اوف 2 multiply سكوير روت اوف 25 اللي هي هتبقى ايكوال ال 5 سكوير روت اوف 2، دي كأنها multiply، تمام. يبقى دي كده السمبلست فورم بتاعت السكوير روت اوف A اوف 50. طيب ده بالنسبة للمالتيبليكيشن. طيب لو انا عندي بقى division square root of A over square root of B، هو نفس الاوبريشن اللي انا بعملها، هيبقى السكوير روت مجمع للكل A over B، ونفس الحكاية where B of course not equal 0 لان ما عنديش division by 0. طيب نيجي نشوف example. لو انا عندي square root of A over square root of 2، هيبقى عندي سكوير روت مجمع توتالي 8 over 2 اللي هو سكوير روت اوف 4. 4 موجودة في الليستة هنا اهي، اللي هي هيديني سكوير روت اوف 2 سكوير، السكوير هيضيع على السكوير روت هيديني 2. طيب الاكزامبل التاني اللي هو بقى بيديني فاكتورايزيشن، تمام. سكوير روت اوف 16 over 49. 16 هنا هي ايوه صح موجودة
49 ايوه هنا صح موجودة. يبقى دي عندي square root of 16 over square root of 49 تمام، اللي هي square root of 4 square over square root of 7 square. هيديني السكوير هضيع السكوير روت والسكوير هضيع السكوير روت، هيديني 4 over 7، وده الريزلت السمبلست فورم بتاعت الرقم اللي عندي. طيب لو انا عندي عايزه اعمل النمبر ده ليه زي الفراكشن، ليه نيوميريتور وليه دينومينيتور، عايزه اخلي الدينومينيتور بتاعي ان انتجر. يعني ايه انتجر؟ يعني رقم whole number بدون اي فراكشن بدون اي سكوير روت. تمام. طيب عندي هنا square root of 2 over square root of 5. تمام. عشان اضيع السكوير روت اوف 5 هنا لازم اعمل ملتبلاي سكوير روت، بس هعمل سكوير روت نفس الرقم، وبدام عملت ملتبلاي هنا في الدينومينيتور يبقى لازم اعمل ملتبلاي في النيوميريتور، زي ما كنا بناخد الايكوال فراكشنز، اعمل فوق ملتبلاي 2 وتحت ملتبلاي 2 بيديني هو نفس الفاليو بتاعت الفراكشن. حاجه هنا اقول ملتبلاي سكوير روت اوف 5 over ملتبلاي سكوير روت اوف 5، هيديني سكوير روت اوف 10 over كام؟ over 5، لان السكوير روت مع السكوير روت بقوا سكوير، الاتنين ضيعوا ايه؟ ضيعوا بعض. تمام. يبقى ده كده انا عملت زي ان انا حولته من سكوير روت تحت، خليت الدينومينيتور بتاعي ان انتجر. طيب ناخد حاجة تانية، example تاني square root of 3 over square root of 2. تمام. هاجي اعمل multiply square root of 2 over square root of 2، هيديني square root 3 multiply 2 over 2، لان دي طبعا هتبقى 2 multiply 2 square، فالسكوير هيضيع السكوير روت، هيديني square root of 6 over 2. يبقى انا كده عملت converting للدenominator from a real number to integer. تمام. ده بالنسبة للمالتيبليكيشن. طب بالنسبة والديفيجن، بالنسبة للاديشن، السكوير روت of a square plus b square not equal a plus b. انا عندي ان السكوير روت of a square b square equal ab، لان السكوير ده يعمل السكوير روت. تمام. طيب لكن في الاديشن a square plus b square not equal a plus b، لازم نعمل الاوبريشن الاول، نجمع كله الاول، نعمل السم للتو نمبرز دول ونشوف السكوير روت بتاعهم كام. زي مثلا square root of 6 square plus 8 square، دي ما ينفعش اقول equal 6 plus 8 اللي هي equal 14، لا ده انا هقول square root دي كده هتبقى equal square root 6 square اللي هي 36 بلس 8 سكوير اللي هي ال 64. جبتها منين؟ جبتها من اللي انا عملته في الهامش الناحية التانية. تمام. دي التجميع هجمعهم هيبقوا السم بتاعهم هيبقى 100، فده كده سكوير روت اوف 100 اللي هي سكوير روت اوف 10 سكوير، السكوير ضيع السكوير روت هيبقى ايكوال 10. تمام. طيب في السبتراكشن نفس الحكاية، سكوير روت اوف 25 ماينس 9، دي اللي هي 5 سكوير ودي اللي هي 3 سكوير، مش معناها ان هي 5 ماينس 3 ايكوال 2، لا دي لازم اعمل السبتراكشن الاول، هيبقى سكوير روت اوف 16 اللي هي سكوير روت اوف 4 سكوير. بصوا انا حافظه ازاي السكوير ضيع السكوير روت، هتبقى دي ايكوال 4. تمام. طيب لو انا عندي عايزه اعمل بقى الارقام بالسمبلست فورم بتاعتها، فهاجي اقول مثلا ان ال2 عندي اكزامبل مثلا 2 multiply 1 over 2. تمام. عايزه اشيل الدينومينيتور هنا، فهيبقى equal، هدخل ال2 جوه السكوير، مادام دخلت ال2 جوه سكوير يبقى لازم ادخلها ال2 سكوير اندر، عشان تدخل اندر سكوير روت يبقى لازم تتعمل سكوير، لازم تتضرب في نفسها، تبقى multiply itself. هيبقى 2 سكوير multiply 1 over 2 اللي هي 4 over 2 طبعا under square root، هتبقى equal square root of a of 2. تمام. طيب حاجة تانية 15 multiply 1 square root of 1 over 3. طيب
عايزه ادخل التري هنا دي، ادخل تري زيها، يبقى هعمل دي ال 15 هعمل لها فاكتورايزيشن اللي هي 5 ملتبلاي ايه، ملتبلاي 3، وادخل التري دي جوه سكوير عشان تضيع لي ال 3 اللي في الدينومينيتور. سكوير روت 1 اوفر 3 يبقى هتبقى 5 سكوير روت 3 سكوير، تمام، ملتبلاي 1 اوفر 3 اللي هي هتبقى ايكوال 5 ملتبلاي سكوير روت 9 over 3 اللي هي هتبقى equal 5 square root of 3 لأن divided by 3 فيها ال 3 divided by 3 فيها ال 1 يبقى equal دي. يبقى أنا شلت كده ال denominator من تحت وخلي ال under square root خليته number عادي مش fraction. طيب ناخد example تاني. Write each of the following the form of a square root of b. عايزه بالمنظر ده، كل اللي احنا a square root of b square root of 27. تمام، ال 27 دي حاجة اعمل لها كده على جنب factorization. 27 في divided by 2 لا divided by 3 فيها ال 9. ال 9 دي perfect square root هتبقى equal square root of 3 multiply 9 اللي هي equal square root of 3 multiply 3 square. السكوير ضيعت سكوير وهتطلع دي بره السكوير روت هتبقى 3 multiply square root of 3. تمام. طيب 5 multiply square root of 54 هاجي اعمل كده ال 54 divided by 2 فيها ال 27 divided by 3 فيها كام؟ فيها ال 9. يبقى انا عندي دي 2 و 3 اللي هي عايزه multiply 9. تعالوا شوف، يبقى انا عندي كده equal 5 multiply square root of 6 multiply كام؟ multiply 9 اللي هي هتبقى equal 5 square root of 6 multiply 3 square. ال 3 square دي هتطلع out السكوير روت ب 3 لان السكوير هيضيع السكوير روت هتبقى equal 5 multiply 3 multiply square root of 6 اللي هي هتبقى equal 15 square root of 6. تمام. طيب نيجي نشوف الاكزامبل تاني. عندي 3 multiply square root of 2 over 3. تمام. انا عندي هنا هتبقى equal 3 multiply square root of 2 over square root of 3 عشان اخلص من السكوير روت of 3 دي اضرب فوق في square root of 3 وتحت في square root of 3. تمام. هيديني 3 over 3 multiply اللي هي دي طبعا square root of 3 multiply square root of 3 يديني 3 اللي هي ايه اللي هي هتبقى equal square root of 3 square. السكوير ضيع السكوير روت وال 3 هتطلع out السكوير روت. 3 over 3 multiply square root of 2 multiply 3 هتبقى equal 3 over 3 ب 1. 1 multiply any number هو نفس النمبر لان ده ال multiplicative neutral element. تمام. فده هيبقى square root of 6. طيب ده لو عندي ترم واحد. طب لو عندي بقى اكتر من ترم وعايز اعمل له simplify. تمام. simplify to the simplest form. square root of 45 minus 2 square root of 20 plus 2 square root of 5. حاجة اشوف 45 دي حاجة على جنب كده multiply 5 فيها ال 9. 9 دي perfect square root يبقى دي square root of 5 multiply 3 square اللي هي ال 9 minus 2 square root of 20. ال 20 divided by 2 فيها ال 10. فيها ال 10 divided by 2 فيها ال ايه؟ فيها ال 5. يبقى عندي 4 multiply 5 اللي هي ال 2 square. هيبقى عندي هنا ده 2 square multiply 5 اللي هي ال 20 plus 2 square root of 5. ال 3 square هتطلع بره out of square root عشان هي square. square هيضيع square root فهيبقى عندي 3 square root of 5 minus 2. ال 2 هتطلع ال 2 square هتطلع outside ال square root multiply 2 واحدة السكوير هيضيع square root multiply square root of 5 plus 2 square root of 5. فعندي هنا
دي هيبقى 3 square root of 5 minus 4 square root of 5 plus 2 square root of 5 equal هنا البوزيتيف 3 multiply 3 plus 2 equal 5 minus 4 5 minus 4 equal 1 يبقى الباقي عندي هيبقى square root of 5. طيب شوف example تاني 2 square root of 18 plus square root of 50 negative minus 42 square root of 1 over 2. تمام. طيب هيبقى عندي هنا 2 هاجي اجيب كده ال 18 اعمل لها factorization تبقى 2 divided by 2 فيها 9 9 اللي هي 3 square. تمام. بعد كده ال 50 multiply divided by 2 فيها ال 25 اللي هي 5 square. هيبقى دي عندي 2 square root of 2 multiply 3 square plus square root of 2 multiply 5 square negative 42 multiply square root 1 طبعا square root of 1 اللي هي 1 over square root of 2 وعشان نضيع square root of 2 هنا هعمل multiply square root of 2 هنا multiply square root of a of 2. ال 3 هتطلع outside ال square root تبقى 2 multiply 3 square root of 2 plus ال 5 هتطلع outside ال square root هتبقى 5 multiply square root of 2 negative طبعا دي square root of 2 multiply square root of 2 فيها ال 2 ال 2 divided هنا divided by 2 فيها ال 1 divided by 2 فيها ال 21 negative 21 square root of 2. هاجي اجمع دي هتبقى 6 square root of 2 plus 5 square root of 2 minus 21 square root of 2. 6 plus 5 equal 11 11 minus 21 هيديني negative 10 square root of 2. تمام. هاجي اشوف example تاني دلوقتي 2 square root of 3 بعدين بفتح parenthesis square root of 6 plus 5. هنا هعمل طريقة ال distribution property ان انا باخد ال 2 square root of 3 بعمل لها multiply square root of 6 وبعدين مرة وبعمل لها multiply square root of multiply 5 مرة تبقى equal 2 multiply square root of 3 multiply square root of 6 تمام plus 2 multiply square root of 3 multiply 5 هتبقى دي equal 2 square root of 18 تمام plus 10 square root of 3. طيب لو انا جيت هنا عملت كده ال 18 هاجي كده على جنب 18 divided by 2 فيها 9 9 اللي هي 3 square. تمام. هيبقى عندي equal 2 square root of 2 تمام multiply 3 square كله under square root plus 10 square root of 3. ال 3 هتطلع برا هيديني 2 multiply 3 square root of 2 plus 10 square root of 3 يعني هيبقى عندي كله الريزلت بتاعي 6 square root of 2 plus 10 square root of 3. تمام. وده كده الريزلت بتاعي.